السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض فطاير هشة وقطنية جدا وبطريقة سهلة جدا جدا هتعجبك قوي. اقتراح مثالي للفطار او للعشاء. جربيها وما تنسيش تدعيلي. يلا بينا نسمي الله ونبدأ مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هبدأ اعمل المحسن الطبيعي للمخبوزات. بحب جدا اعمله في معظم انواع الفطاير. بجيب نص كوباية مية ونص كوباية لبن وثلاث معالق كبار او ربع كوباية من الدقيق. بقلبهم كويس جدا على البارد وبحطهم على النار لحد ما يتقلوا ويوصلوا للقوام اللي انتم شايفينه ده، شبه البشاميل التقيل. وبعدين بنزل قطعة من الزبدة، معلقة كبيرة تعتبر من الزبدة، وبقلب كويس جدا. وبعدين بسيبها على جنب تبرد خالص. مش هحطها في العجينة الا بعد ما تكون دافية، ولا باردة قوي ولا سخنة قوي. ما تشيليها على جنب، ما تنسيش تغطيها علشان وشها ما ينشفش او تكون قشرة. معايا هنا نص كيلو دقيق، عليه كيس خميرة، وعليه معلقة بيكنج باودر وذرة ملح. كمان معايا معلقة كبيرة حرامية من اللبن الباودر، ومعايا 3 معالق من السكر. وكمان معايا كوباية من الزبادي و3 معالق زبدة متسيحة. هخلط الدقيق كله لحد ما يوصل لرمل البحر كده معايا، وبعدين بنزل بالمحسن الطبيعي بتاعي بيكون دافي. وبعدين بعد ما تقلبي المحسن بتحطي جنب كوباية مية دافية وتكبي شوية شوية لحد ما توصلي لقوام العجين الستيكي اللي اتكلمنا عليه كتير في الفيديوهات قبل كده. علشان طبعا كمية المية بتكون حسب نوع الدقيق، في نوع دقيق بيشرب سوائل ونوع دقيق لا. فبحط عندي كوباية لكوباية وربع مية دافية، وببدأ انزل شوية شوية لحد ما اوصل للقوام اللي انتم شايفينه ده. بعد ما عجنت كويس جدا بنزل بمعلقتين او معلقة من الزبدة متسيحة، معلقتين صغيرين او معلقة الشاي الكبيرة مليانة من زبدة متسيحة، بحطها تاني عليها وبعجنها. لما هتيجي تعجنيها تاني بعد ما حطيتي الزبدة هتفرول كده منك، بس ما تقلقيش هتلم تاني معاكي لحد ما الاقيها ستيكي كده وطرية، وبتكون العجينة تحفة. بسيبها بقى تخمر على جنب يعني لمدة مثلا ساعة الا ربع، وبعدين ببدأ اشتغل بيها عادي. اهم حاجة ان انا احس ان هي بتلزق، بس لو مسكتها جامد مش بتلزق في العموم. الحشوة طبعا بقى بتكون حاجة شخصية حسب اللي انتي تحبيه. انا حطيت جبنة بيضة على جبنة تركي، جبنة بيضة النوع اللي تحبيه، على جبنة تركي، على لانشون رومي، لانشون كده جواه قطع رومي وقطع شيدر. قطعت كله على بعض. ولو عندك بقى زيتون حطي، انا حطيت شوية برضو من الزيتون. حطيت كمان زعتر، بحبه جدا جدا في الحشوات دي. بتقلبي كل ده وبتسيبيه على بعض، وحطيت في الاخر رشة من الروزماري ما كترتش. بفرد العجينة بقى وبعملها زي ما هتشوفوا كده. هسيبكم بقى عشان مش هتتكوش، عشان تركزوا في اللفة بتاعتها. مهم قوي ان انا اعملها رول كده الاول علشان تكون من جوه مورقة زي ما وريتها لكم كده. هي من جوه بتبقى طبقات شبه الكرواسون. فهسيبكم بقى ان شاء الله تشوفوا وتركزوا كده في طريقة التشكيل بتاعتها، وهي سهلة جدا يعني، وهتعجبكم مميزة جدا، هتعجب الولاد جدا. هسيبكم بقى تركزوا معاها وهرجع لكم تاني.
بعد ما شكلتها بالشكل ده بسيبها 10 دقايق تريح على جنب. بعدين بدهنها باللبن وبحط سمسم طبعا حسب الرغبة، لو حابة تدهنيها بمية او بزبدة او بصفار بيض وفانيليا او صفار بيض ونسكافيه براحتك، بس انا بحب ادهنها باللبن واحط عليها سمسم. ادخلها فرن سخن بتقعد بالظبط نص ساعة او ممكن اقل حسب فرنك، وممكن اكتر لو فرنك بطيء التسوية. واحنا متفقين ان المخبوزات ما بتطولش في الفرن علشان ما تنشفش منك، او المعجنات بوجه عام. دي كانت وصفتي النهاردة، اتمنى تعجبكم. بالهنا على قلوبكم. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.